عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس الحمد لله. خاصكمش ما خاصكمش. معاكم فاطمه، مرحبا بكم. سمحوا لي هذا الفيديو حطيته غير دروك، مي راني نعاود له في المونتاج. عاود طلعته في التليفون نتاعي على خاطرش كنت محياته سي بون ما نقدرش ندير له المونتاج. عاود طلعته من اليوتيوب، عاود راني ندير له في المونتاج. سمحوا لي بزاف. ما نبغيش ندير لكم حاجه اللي ماشي مليحه، كان الصوت مرتفع بزاف دونك قررت نعاود لكم المونتاج. سمحوا لي ثاني مره اخرى كي شغل كنت مطلعه الفيديو نورمال، عاود شفته كي طلعته في اليوتيوب، كي طلعته اليوم درتو عام باغي يتفرج جينيرال يعني الناس يتفرجوا. مانيش عارفه الموسيقى كيفاش ديكالات ولا ما على باليش انا. المهم عاودت لكم الفيديو، وثاني عاودت على جال الشيره اللي عطاتني القصه، تحاولت تفهم الراي تاعكم. اغلب بالكومونتيرات كانوا غير الصوت مرتفع الصوت مرتفع، سي بوغ سا بغيت نعاود لكم القصه. قبل ما نعاود لكم القصه بيان سيغ نمشي مشترك في القناه، تشترك في القناه وفعلوا الجرس، عاودوا تاكدوا انه الجرس راه يتمشى. هذه الاولى. والحاجه زاف ديروا اعجاب للفيديو وشكرا، راني تعبت على الفيديو هذا، وينكم تشوفوا مونتاج مره اخرى. اصعب حاجه في اليوتيوب هي المونتاج. المهم القصه تاعنا هي قصه مشتركه. ميم نتوما تقدروا حتى نتوما تبارطاجيو، تعطوني قصصكم، بارطاجيو وتدوا اراء تاع الناس، لانه كي يكون كما نقولوا حنا اللي بعيد على نسيتها، اللي بعيد على الكاكا ولا بعيد على المشكله عنده راي صحيح. دونك القصه تاع الاخت هي انه الزوج، هي اختها رسلت لي الرساله، قالت لي فاطمه نحب نعرف اراء تاع الناس بخصوص هذا الموضوع. دونك الاخت نتاعنا جزائريه متزوجه بجزائري في الجزائر. دونك زواج تقليدي، الاخت تاعها زوجت بواحد زواج تقليدي. نهار الاول عادي ما بان لها والو في فتره الخطوبه. مورا الزواج بشهر قالت لك السيد بغيت نحس به يبغيني ولا يحوس عليا ولا داير لي قيمه في حياته والو. سي بوغ سا قررت الاخت نتاعها انها تشوف معاه. قعدت هي وياه، قالت له اسمع ولد الناس رانا غير في شهر الزواج، ما درت والو، ما بينت لي بلي راجلي ما والو، كشغل ما يجمع معاها. قالت لك يشري لي ويدير لي زعما المصروف نتاعي عندي، وعايشه مع العائله نتاعو. قالت لك عايشه مع اخوه ومرته وعايشه مع العائله نتاعو كومبلي يعني حواله. قلت له زعما هو يشري لي، قالت لك يشري لي الكسوه، يشري لي صوالح، يعطيني الدراهم، يشري لي الذهب، يعني ما خصني والو من هذا الكوتي. ولكن العلاقه كزوج وزوجه ماشي حتى هذيك التما، يعني مثلا نجمعوا ونحكي ونضحكوا ونخرجوا منا ما كانش. قلت لكم واحد اليوم حكمته قلت له اسمع يا ولد الناس، قعدنا في رحبه، ماني اني حسيتك بلي ماكش باغيني ولا ديتني بالسيف ولا ما على باليش انايا، تنجم تشرح لي الموقف نتاعك. السيد قالها بلي قالها تيش خاصك، راني ندير لك في الدنيا دينتي، راني نشيلك انا عقليتي كيما هكا، ومام كشغل مازال ما نوالف زواج، مازال ما نوالف بلي عندي مرا في الدار منا. غادي نحاول نبدل العقليه. قالت بلي بالك صح، بالك سيد مازال ما يوالف، مازال خاصو، مازال ما والفش الحياه الزوجيه. وبالمعلومه يعني هو تاني صغير 26 سنه ماهوش كبير. قلت لكم باللي قعد الشهر الاول الزواج الثالث الرابع نفس العقليه ما تبدل والو. كرهت انايا، ما خصنيش الدراهم، ما خصني والو، خصني راجلي يكون معايا، يحكي معايا، يجمع معايا، يفرغ لي قلبه نفرغ له قلبي كاي راجل ومراه. ولكن للاسف ما لقاتش هذا الشيء مع الزوج نتاعها. سي بوغ سا قررت قلت لكم باللي قررت اني نعاود نحكي معاه. ومن بعد قلت بلي خلاص انا عندي عقليه، قلت لكم نرقد بكري يعني 8 نكون راقده. هو دائما يقعد مورايا يكونيكتي من اللي يشوفه قاعد في التليفون ما على باليش شي يدير. واحد اليوم لقيته قعدت دركت هكا راسي بالمخده، من بعد قعدت نطل. قلت لهم قعدت نطل كيما كتلقيتو يضحك وحده، تاكدت بلي يهضر مع شيره ولا. فطنت به ديريكت ودرت له الخلعه، قلب التليفون ودزته. قال على فطنتي دروك مازال حالو رقدي. قلت له كيفاش مازال حارها الليل وانت قاعد ومن النوم ليه؟ قلت لك بدا يدخلني الشك، صاي كي بدا يدخلني الشك ما وليتش مليحه، ما وليتش عايشه نورمال، حياتي اصلا تبدلت وتنحس بلي ما شي اللي معيشه هذا الراجل اللي اصلا ماشي قابلك ما على باليش انايا. سي بوغ سا قررت الشيره انها تعاود من جديد، تخمم من جديد، دير قرار في حياتها، باسكو قالت لك ماشي ساهله تكوني مع واحد متزوجه به
وما عندكم به حتى علاقه، يعني علاقه زعما علاقه يعني تحسي غريب وراه يصرف عليك وصاي. سي بوغ قررت انها تراقبه. كنت كل خطر راقبه، كل خطر راقبه، كل خطر راقبه. واحد اليوم قضبت التليفون نتاعو، راح يدوش، قضبت التليفون نتاعو فتشت فيه. دونك نلقى الرقم تاع مرت خوه وراسلت له بالمعلومه اخرى انه الاخ نتاعو عسكري. دونك انا خلعت، تشوكيت، ما عرفش ندير. تلفت لي صعيبه بزاف انك تكوني مع راجلك والمشكله يخدعك مع مرت خوه ويخدع خوه، يعني نذاله كيما هاك ما شفتش. قالت لك انا كشت الميساج، قالت له اليوم روح عندي ومنه ومن ليه شا دارت الشيره. قلت لك رفدت روحي، كالميت روحي، ما بغيتش ندير مشكله كبيره. قضب داك الميساج بعثته عندي، درت له كابتير بعثته عندي، سيبريميت منه، دسيت الدليل عندي. ومن بعد هيك قعدت نقرا وين تيجي الليل، نحسب بالك راني غلطه، بالك ماشي هي، بالك كاينه حاجه، بالك منه. ولكن للاسف مكاش كيما هكا. حتى قاعد السيد قاعد كما كو هذاك اليوم هضر معايا غايه ويضحك معايا ومنا. درت روحي رقدت وقلت له هاني عيانه بين نرقد. درت روحي رقدت ونقارع له. هيا من بعد قعدت نطل عليه من تحت هكا الكوفيرطه تغطيه يتختل خارج يتمشى غير بالسياسه. نخلعت شو ولا هذا، ما تشوكيت. من بعد كي خرج من الشومبرا، هي تسكن في الطابق الثاني، دونك خرجت تبعته. كي تبعته لقيته دخل عندها في الشومبرا. زدت تأكدت وتشوكيت وكنت حاكمة تصاوير وصورت. كانت عندها ثقة على برا وكل شيء. حاولت كيفاش نصور. قربت على فيديو هكا من بزاف لي بروف عليه، بزاف لي بروف. شدت انايا بكيت، رجعت الشومبرتي نبكي، غايضتني عمري من ليه كرهته في ديك الدقيقه. خلاص كرهته، مش درت له حساب. شكون هذا ما على باليش، ما درتلوش كاع حساب في حياتي. وحاولت ننسى هذيك الدقيقه وحاولت نفوت، ماشي نفوت، حاولت نلقى قرار اللي نسلك روحي، ننتقم منه. على خاطرش مشي سهله انه يخدع خوه ويزيد يخدع مرته تاني ويخدع دارهم ويخدع عائله تاعهم. انا حد الان مازالني مشوكيه. الاخت نتاعها تقول لك اختي مازالها مشوكيه حد الان. وش دارت؟ قلت لهم القرار الواحد اني درته اني ما نخرجش بالزيرو من الدار. اطلاق ساهل، نروح نكشفوا منه، نقعد نقرا داك اطلاق شحال من عام ولا ما على باليش انايا باه يطلقوني منه. سيرتو الخيانه الزوجيه. قلت له اروح نقول لك، قالت لك حكمته، هو انسان زعما ما على باليش كيفاش، ولكن ماشي صنت لي، ولكن حاولت زعما ندي من عنده دراهم، ما نخش بالزيرو. عنده لوطو. خدمته اجون سيكوريتي. قلت لكم قلت لها انا غادي نبيع ذهبي وانا عندي ذهب بزاف، طمعتني في ذهبي. قلت لها غادي نبيع ذهبي وانت بيع اللوطو تاعك، ومن بعد هيك ندير بروجي. اني باغيه نديرو بروجي ومنه ومن ليه. قنعته في شحال وانا قاعده موراه حتى اللي قنعته باع اللوطو وجاب الدراهم وحطهم في الدار. وقاعدين نخمو في البروجي نتاعنا اللي غادي نديرو، اللي غادي هو يديرو. يعني انا غادي نعطي له الدراهم باش يدير بروجي. قلت له تعاود تشري لوطو وحده اخرى شابه ومنه ومن ليه. طمح في الذهب تاعي تاني. قلت له روح تشوف شي قارع لك. المهم قالت لك نهار اللي يبيع اللوطو دخل دراهم في الدار وبعت الذهبي تاني بيتاكد بلي ما كاش حاجه ولا مانيش نخمم نكذب عليه ولا. دسينا الدراهم في لاشومبر تاعنا. شادرت انا في الليل، الزوج تاع الليل. قضبت الفاليز نتاعي، خمل الوقت اللي يخدم فيه في الليل. قضبت خمل صوالحي، قضبت الدراهم ملم. ومن بعد هيك هو ما كانش داير في راسو، ما كانش داير بلي كاش فاته ولا سي بوغ سا ما دار فيا كونفيونس. لميت دراهم كومبلي رفدتهم وقلعت لدارنا. السيد كي جا حوس على الدراهم وحوس، ومن بعد حوس عليا ما لقانيش. جا للدار منا وقعد يهضر مع دارنا، راهي خونت لي دراهمي ودارت لي وفعلت لي منا. عيطت له بيناتنا وريت له تصاوير. السيد خلاص ما بقى فيه والو وناض كيما جرح. من هذاك النهار ما سمعت عليه خبر. وقلت له سموك طلقني بالتراضي وتنسى كل شيء، يعني ما كاش الغبينه، ما تبعني ما نتبعك، وتعطيني حقي كل شهر النفقه نتاعي بلا ما نقول مشاكل وبلا ما تولي في مشكله كبيره. بالمناسبه قلت لكم نسكن في بلديه صغيره، سي بوغ سا خاف يعني من العار ومن المشاكل.
هذه هي القصه نتاع الشيره. وقلت لكم الاخت نتاعي حد الان راهي معقده، حد الان ماهيش نورمال، ولكن تقول لك مازال ما بردش، مازال ما درت والو. ومام طول يجي التانيب الضمير على خوه اللي حد الان ما على بالوش الحقيقه. راهي تقول لكم من فضلكم تجموا تعاونوني اني اسكو درت غلطه، اسكو كي ديت له الدراهم وبلا يعني كلشي بالخبيه وليت كيما هما، اسكو قرار صحيح، اسكو نكشف، اسكو روح نشتكي. عندي الدليل. قلت لكم باللي معليش تنصحوها. هي حد الان ماهيش مقتنعه بالفكره انها تروح تشتكي. قالت لك صاي ما عندي ما ندير، ولكن الاخت نتاعها ودارهم قالت لك رانا نحاولوا نقنعوها انها تروح تشتكي، ولازم حتى اخوه والعائله نتاعو يعرفوا، باسكو حد الان الاخت نتاعي هي المذنبه، راهم دايرينها هي اللي ما تسواش، هي اللي راحت غير هكا ومانيش عارفه اش قال فاني العائله نتاعو. سي بوغ سا تحوس الراي نتاعكم في خصوص هذا الموضوع. انا بالنسبه للراي تاعي بعيد الشر، ولو كنت في مكانك انا نروح نشتكي به. حقي ماشي دراهم، حقي عند الله، حقي هو الشرف نتاعي، حقي هو الكرامه نتاعي. لازم الكرامه تاعي تسترد، لازم الناس تعرف بلي انا مانيش مذنبه. 5 شهور زواج نطلق عليه، علاه يعني على هذه الدرجه ما عنديش الزهر مثلا. لازم نكشفه، هذا هو الانتقام، لازم نكشفه. والسكوت عن الحق شيطان اخرس. بالك ممكن حد الان مازال يخون في خوه، حنا وين على بالنا. لازم انا بالنسبه ليا لازم تكشف الحقيقه كملنا يعني عند المحاكم وكل شيء صراحه. يعني هذه هي بالنسبه لي انا، باسكو من حقك انك تهضري على حقك. مثلا تقولوا فاضحه، ما فاضحه علاه هو كي راح يخدع في خوه، هذه مش فاضحه. لو خدعك مع انسانه برا ممكن تكون ماشي نرضى، ولكن تكون اقل، يعني تكون اقل فهمتوا، مع مرت خوه يعني لهذه الدرجه، مع ماشي راجل لهذه الدرجه. دونك هذا هو الراي نتاعي، وانتم ثاني كتبوا لها الاراء تاعكم في لي كومونتير. انا بالنسبه ليا لهنايا عاودت لكم القصه باش تنصحوها. وعلاش جاي كنت ما بغيتش نخلي الفيديو هذاك مجرد اني حطيت فيديو خلاص، بغيت نصحح الخطا اللي كان في الفيديو. وشكرا جزيلا على متابعه الفيديو. وكما غادي نكتب في العنوان قصه مشتركه باه ما يجينيش الانتقادات على تكذبي في العناوين، بالعكس اني كتبت قصه مشتركه، هذه هي اللي فيه. وشكرا. الى هنا نصل الى نهايه الفيديو، ان شاء الله يا ربي ما يديك على ليش تاني راني نحيت الموسيقى. هذه هي اللي في رانا قريب 100 كا. هذه بالنسبه ليا حلم نتاعي، وميم طون نتوما غادي تعاونوني فيها. انا ماشي نشوف فيكم رقم، ماني نشوف فيكم ناس، راني نشوف فيكم عباد مورا الكاميرا. اكيد اكيد نتمنى انكم تعاونوني انا نوصل 100 كا. هي اللي فيه. وشكرا بزاف، وربي يحفظكم ان شاء الله. وغادي نحاول مره اخرى ما يكونش هادو الاخطاء، هادو الاخطاء يجوا بلا رضايتي الحقيقه، لانه المونتاج صعيب بزاف ودائما كيما هاك الاخطاء موجوده. هذه هي اللي فيه. شكرا جزيلا ونحبكم بزاف يا دار القديان يا دار التعب. ايوا اخرتها مسك. باي باي، تهلاو في رواحكم.